السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي Cuisine شهرزاد ديزاد. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله حبيت ندير معاكم متقبه تاع الطاجين بلا غرس. كاين اللي يعيطوا لها المتقبه مدكر، كاين اللي يعيطوا لها المبسس، وكل واحد كيفاش يزقيلها. المهم هي متقبه تاع الطاجين. يلا نروحوا نديروا المتقبه تاعنا كيف كيف. قبل كل شيء اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. للمقادير عندنا 3 كيلات سميد حرش متوسط، وعندنا كيلة زيت، وعندنا مغرف سكر. هذه المغرف هي اللي تخلي ديك المتقبه تاعنا تجي حمراء وتجي شابه. وبالطبع عندنا ملح وماء. يلا نروحو نحضروا الوصفة تاعنا كيف كيف. نبداو على بركة الله، بسم الله، ونعاودوا المقادير كيف كيف. بسم الله. عندنا مغرف سكر نديروها، هذه المغرف تاع السكر دير احمرار هذيك المتقبه وتجي شابه. نديرو شوية ملح، الملح على حساب ال quantité اللي عندك تاع السميد. وعندنا 3 كيلات سميد متوسط وكيله زيت، ونبسو المتقبه تاعنا. راني نبسس فيها، حطيها ما بين يديك باش يدخل هذاك الزيت كامل. هاوليك لازم تحكيه مليح باه يدخل هذاك السميد كامل، وتخليها كيما حبيتي. حبيتي تخليها شوية يشرب هذاك ليدام تاعها تجي تاني مليحة، ونحو شوية كيما كانوا جداتنا وماتنا ينحو شوية. هذه الشويه اللي تنحيها هي اللي ترمل لك هذيك المتقبه، باش كي تعودي تقرصي فيها ترشيها من فوق وتجيك مرمله. دوكاتيك نزيدو كيله تاع الماء، هاي لي كيله تاع الماء، ما نعرف لا نديروها كامل ولا لا. لا دوكاتيك كي نعودو نرشو فيها رشوها، ما نرموش الماء على خطره. وشوفي كيف راني ندير، تبروليها كيما طعام، تبداي هكا ترشي وراكي ديريها بداية، ما ديريش هاك وتبداي تطمي، ديري غير هاك. كاين سميد اللي يشرب وكاين اللي ما يشربش، كاين اللي يديرك الكيله كامل، كاين اللي ما يديها لكش. في هذه المرحلة تبداي ديري هكذايا وطمي، هاهيك وطمي. لا شتي خصك الماء زيدي، ما خصكش ما تزيديش. انا نحطها فوق ال potager تاعي ونبدا نطم فيها، تجيني سهلة خير. هاني طميتها، دوكا نبداو نخدمو فيها باه نقطعو المتقبه تاعنا. بسم الله. نجيب انايا سميد، ديري هكذايا راكي ديري هاكي تخدمي فيها وتسقمي بيدك. انا ما حبيت ندير لها حتى اضافات، كاين اللي يدير لها اللحظة، كاين اللي يدير يلونها بالحليب، يطمها بالحليب، كل واحد كاين اللي يدير لها الفارينه، كل واحد كيفاه. انا حبيت نديرها لكم على الشكل على كيما كنا نديروها زمان، ما درت فيها حتى اضافات. ديك كل ما تخدمي لازم تسقمي باش تجيك مليحة. ما ديريهاش خشينه وما ديريهاش رقيقه بزاف، رقيقه بزاف تيبس لك في الطاجين وتجي عيانه. خشينه بزاف تجي خشينه بزاف تجيك شغل معجنه. هكذايا ديري السمك تاعها ما عالي ما. دوكاتيك نبداو نقطعو فيها. بسم الله. نقسموها نقطعها لكم كيما كنا نقطعوها زمان، ما نبدل فيها حتى حاجة. نرفدوها، كل حبه اللي ترفديها تسقميها. هاي كيفاش تسقميها، تخدميها. دوكا انا درت الطاجين يسخن. وكي تشوفيه سخن تبداي طيبي في المثقبه تاعك. انا يا نروح نطيبها وتشوفوني كيفاه نطيبها ونتلاقاو كي نبدا. راني رجعت لكم، كنت قطعتها وسقمتها ودرتها طيب. اللي تحب طيبها في الطاجين تاع الطين طيبها، واللي يحب يطيبها في الطاجين تاع الحديد طيبها. المهم نتيا ديري المثقبه وطيبيها، ما يهمش فاش طيبيها، كل واحد فاش يحب يطيبها. وهذه المثقبه من العادات تاعنا، نوضو الصباح نديروها بكري، surtout كي يكونوا يقراو الدراري يجوا العشية ولا الصباح كيكونوا رايحين يقراو، كي يجوا العشية الشتا. انا نروح نكمل نطيبها كامل ونتلاقى نشوفوا المثقبه تاعنا واجدة كيف كيف. هاني رجعت لكم بعد ما طابت المثقبه ديالي، هاي كيفاش جات، يعني جات ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتسيوها، وما تنساونيش ب j'aime commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات جدد في فيديو جديد. الى اللقاء، مع السلامة.